اليوم النهار اليوم. الفلسطينيين عمرهم ولا كانوا ارهابيين، الفلسطينيين ما همش ارهابيين. فلسطين اللي يدافع على الحق نتاعو ويدافع على وطنه ويدافع على استقلال وطنه ما هوش ارهابي. احنا في حرب التحرير كانوا يقولوا علينا ارهابيين، وتتذكروا الكلمة الشهيرة اللي قالها العربي بن مهيدي رحمه الله وطيب ثراه، منين قالوا له مش عيب عليكم تديروا القنابل في القفه، قال اعطيني الطائرات نتاعك انا نعطيك القفه تاعي.